نص كيلو دهن، يعني احنا وقت نضعف نص كيلو هالقد الكمية اللي عم بتروح من جسمنا. Guys، اليوم ال14 ب carnivore diet، اليوم صار لي اسبوعين على القد. So اليوم شو قررت؟ بلش نوع، جبت لحمه بقر وجبت مقابيلها نص كيلو ليه، so قلت بخلط بيناتهم. يعني اذا راح نص كيلو لازم كثير ننبسط. عم تتخيلوا الحجم اللي بيكون راح؟ يلا نحضر الاكل سوا. عندي كيلو لحمه بقر مقطعين خالصين، وهون نص كيلو ليه، so حاخلط مع بعضهم هيك. بكون اخذت اللحمة الحمراء اللي المفروض اخذها واخذت الدهون المفروض اخذها. هلا انا حطيت اللحمة على النار وبهالوقت قطعت الليه ليكو. هلا حقسمها بالفريزر. ممكن اسالك سؤال وتجاوبي بامانه؟ بأمانة. اوعي كده، انا خاسس؟ بصراحة لا. لا؟ طب حتى الجناب سنه؟ أنا حاساك مليت أكتر من الجناب. يعني ايه ده؟ انا لاعب رياضة وعامل diet لمدة 3 ساعات متواصله، اعمل.